السلام عليكم الاخوان، ها هو ال regard اللي طاحت فيه البنت، كان جايبها باها بليتيد، كانوا قاطعين هذا الواد وراه طاحوا في ال regard هنايا، راه هو سلكوه الدراري ديال الحومه، بصح هي مسكينه داها ال regard. وشوفوا الواد هنا كي داير، ها شوفوا هذه الحالة اللي كاينه في حي جابر، ها هو الطريق اللي داروا جديده، شوف الماء كي داير، يعني داروا الطريق ولكن ما داروش الحل، هذا الماء خصو الحل. دابا الساكنة كتعاني هنا، ها هو هي بنت مسكينه صغيرة كان جاية بليتيد، ها هو مشات الله يرحمها، ما عرفين راها كاع واش. ودابا المشكلة خص شي، راه جاو، ها هو جات l'ambulance وشي لواطه ما عرفت شكون اللي فيهم، ولكن خص شي trax ولا اللي هذا الماء باش ما يبقاش يمشي في ال regard، باش داك الماء ما يزيدش يدفع البنت تمشي، ما عرفين راه وصلت مسكينه. دابا ها هو ال regard هنايا والماء هو ما جات، ما كاينش شي وسيلة، واقفين يتفرجوا، ما كاينش شي حل، انت ما كيديروا حتى شي حاجة، يعني كلشي كيتفرج. والله يرحمها مسكينه والله يصبر والديها، هادشي اللي غادي نقول. مرة ما كان حتى شي، ما كان شي وسيلة، يعني الناس كتفرج وصافي. ها هما الناس ديال الوقاية واقفين كيتفرجوا، شنو غادي يديروا مانيش عارف، راهم جاو واقفين، يعني حتى حنا كنا واقفين، الا غادي غير توقف علاش؟ راه خص شي حل، يجيبوا الطراكسات هذا الماء باش ما يبقاش يمشي تما، يريضوا يردوا في واحد الجهة اخرى، يبلعوا على الماء، ما يبقاش يمشي في الواد الحار. لا حد يلقاو ديك البنت مسكينه بعدا يجبدوا الجثة ديالها.